ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في استخدام النباتات الطبية واسرار وفوائد النباتات الطبية والجديد في عالم التغذية العلاجية لصحتك ولصحة عيالك. اشوفك على خير. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام، اهلا وسهلا بكم وحلقه جديده من برنامج اسرار وفوائد. والنهارده هنتكلم عن الشوفان. انا ما اعرفش ليه احنا في الدول العربيه مش مشهور عندنا الشوفان. يعني الشوفان من الاغذيه زيه زي الشعير، زيه زي الرز، زيه زي القمح. يعني هو غذاء متميز جدا وصحي جدا، وما انت بتاكله بيديك يعني تقريبا قريب جدا من السعرات الحراريه بتاعه الحبوب. بس هو الفرق ان هو يعني يعتبر من اصح الحبوب كلية زي ما نشرح في حلقة النهاردة والدراسات اللي اتعملت عنه. بس هو يمكن مش مشهور في الدول العربية قوي عشان خاطر هو بيتزرع في البلاد الباردة. يعني بتلاقيه في اوروبا، بتلاقيه في امريكا، في الحتت كمان في امريكا اللي بتزرع فيها اللي هي الاماكن الباردة. بس انا يعني قعدت في امريكا ورحت امريكا. الشوفان ده مشهور جدا في امريكا جدا. يعني انت تدخل الويل مارت هناك في امريكا بتلاقي السكشن بتاع الشوفان ده في كل حاجة. حاطين في كل حاجة شوفان، تاكله زي العيش، شوفان مخبوزات، شوفان تحطه في الصبح بدري. هو الصراحة مهم جدا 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 لصحتك ولصحة أطفالك. الأمريكان يعني بيقول لك الغذاء المثالي للطفل يوميا الصبح اللي انت تأكل الطفل الصغير لازم ياكل بيض الصبح لازم، واللي انت تكون نقع له شوفان كل يوم بالليل، طبعا مع اللبن او مع العصير بتاعه، مع العصير بتاع الفواكه بتاعته، مفيش مشكله. ده بيساعده كتير جدا اللي هو يقدر اللي هو يكون مناعته قويه جدا، ده رقم واحد زي ما هنشرح في حلقه النهارده. وهتكون كمان صحته قويه جدا وجهازه الهضمي قوي جدا. الشوفان فيه ميزه يا جماعه، فيه ماده فعاله اسمها بيتا جلايكان. البيتا جلايكان دي من الحاجات اللي بتساعد المناعه اللي هي تكون قويه خالص، بتشرس جهاز المناعه. عارف اما انت يبقى عندك كلب كده وبتجيبه في البيت وتشرسه عشان خاطر اللي انت تاذي بيه حد، او جهاز المناعه عاوز تشرس جهاز المناعه وتخليه قوي جدا، تيجي بكتيريا كده، فيروس كده، فطر كده، خليه سرطانيه كده، سم كده. ما هو جهاز المناعه ده من الحاجات اللي بيعملها بيئه البكتيريا، الفيروسات، الفطريات، السموم. جهاز المناعه بينظف السموم، مكانس الجسم بتاعتك هي كرات الدم البيضاء، دوده كده، طفيل كده، اي حاجه. الحاجات دي جهاز المناعه هو اللي بيشيل القرف ده كله. حتى الخلايا السرطانيه جهاز المناعه هو اللي بيقتلها. جهاز المناعه ده حامل حمى بتاعك ده، يعني الجيش بتاعك ووزاره الداخليه الاثنين شغال الاثنين. وزاره الداخليه بينظم عمل الغدد بتاعتك والاعضاء بتاعتك بالامر من الجهاز العصبي المركزي، وكمان الجيش بتاعك لانه بيحميك من كل الايه الخلايا المارقه بقى اللي بتعمل عاوزه تعمل تطلع على الخلايا العاديه وتاكل التغذيه بتاعتها. بيحميك من المجرمين اللي ممكن يدخلوا على جسمك ويعملوا لك مشاكل. فانت قوي جهاز المناعه بتاعك وخلي الاطفال دايما مناعتهم قويه عشان خاطر يكبروا بسرعه بدون ما يكون عندهم امراض مزمنه او يجي لهم مشاكل في القلب زي ما يحصل لهم مثلا في الميكروب السباحيه. عاوز تخلي الطفل دايما مناعته قويه، ذهابه للطبيب الاطفال كل شويه مضادات حيويه بقى وكل شويه بقى الولد سخن وعنده مشاكل، اكله شوفان كل يوم مش هتندم ابدا. الشوفان مع البيض يا جماعه، الشوفان مع البيض مهم جدا جدا للاطفال. الشوفان بيعالج 45 مرض، ليه 31 تاثير جيد للجسم، منشور عنه 68 دراسه. معظم الدراسات زي ما انت هتشوف النهارده منشوره في الولايات المتحده الامريكيه، لانه زي ما اتفقنا من الادويه او من الاغذيه اللي الامريكان بيستخدموها بانتظام، فبالتالي طبيعي جدا ان يكون معظم الدراسات عندهم. الحمد لله ما عندناش النهارده دراسات لايران. الدراسه رقم واحد في 1 ابريل 1999 في امريكا ان الشوفان بيخفض الكوليسترول الضار في الجسم. انت عندنا الكوليسترول زي ما احنا قلنا نوعين، اللي هو الكوليسترول منخفض الكثافه وده اللي احنا بنسميه الكوليسترول الضار، واحنا حفظناها لكم قبل كده قلنا الكوليسترول منخفض يعني واطي، والكوليسترول عالي الكثافه
فاحنا عاوزين الواطي عشان نحفظها بقى، الواطي يفضل واطي وعاوزين العالي يفضل عالي. الشوفان بيوطي الكوليسترول الواطي اللي هو منخفض الكثافه اللي هو الضار، وبيعلي الكوليسترول العالي اللي هو عالي الكثافه اللي هو الايه، اللي هو النافع. دراسه منشوره في 1 ابريل 1999، استخدامك الشوفان كل يوم باستمرار في اكلك، وهو يا جماعه جميل وطعمه جميل جدا جدا جدا. ممكن تحطه على الخضار، جميل خالص، طعمه جميل جدا. بس بلاش بقى شوفان مع رز مع عيش، يعني بوس ايديك، بلاش نشويات كتير على السفره. يعني ارحمنا شويه، الشوفان قلنا نشويات، يبقى خلاص شوفان بقى مع سلطه، بلاش بقى معاه رز بقى معاه عيش معاه فته. خف في النشويات، خف عشان ربنا يكرمك وجسمك يظبط. الدراسه رقم 2 في 1 يوليو 2007 في امريكا، ان الشوفان فيه مواد فعاله بتعالج تصلب الشرايين. يعني انا لو عندي تصلب في الشرايين بتاع الدماغ، تصلب في الشرايين قلب، تصلب في الشرايين رجلي، تصلب في الشرايين اللي بتغذي الاعضاء الرئيسيه بتاعتي زي مثلا الكليتين، عاوز انظف تصلب الشرايين ده. احنا اتكلمنا عن الموضوع ده كتير في الحلقات اللي فاتت، بس من ضمن الاغذيه او الادويه اللي احنا بنستخدمها في كده هي الشوفان. يبقى انا هبدل، لو انا عندي تصلب شرايين، لو ليا حصه رز كل يوم، حصه عيش كل يوم في اكلي من النشويات، بحب النشويات، هبدل النشويات بتاعتي، بدل ما يبقى عيش، بدل ما يبقى رز، يبقى ايه؟ يبقى شوفان. الدراسه رقم 3 في 1 مارس 2010 في النمسا، ان النخاله بتاعت الشوفان بتظبط فيتامينات بي 6 وبي 12، وبتظبط كمان الفوليك اسيد في الدم. فيتامين بي 6 يا جماعه ده مهم جدا، وبالذات الاطفال الصغيرين، جدا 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 مهم للاطفال. ده اللي بيخلي الاطفال ما يبقاش عندها توحد، ده اللي بيخلي الاطفال تتكلم. لما يبقى عندك طفل يعني كلامه متاخر، يعني عنده توحد، بي 6 يساعده جدا في الموضوع ده. عنده الكبار بيمنع الاكتئاب، بيمنع المشاكل العصبيه. اما ب 12 بقى ما اقولكمش، ده بتاع اللي هو التهاب الاعصاب، التنميل، الخدلان، الحرقان اللي بيحصل في الرجل والايد. لو انت خدت فيتامين ب 12 او خدت الاغذيه اللي بتساعد على انتاج فيتامين ب 12، الامور هتتحسن معاك جدا. طبعا ب 12 مصدره حيواني، يعني ممكن تلاقيه في اللحوم الحمراء، بس انت ممكن اللي انت لو انت غذيت البكتيريا الحميده بتاعتك برضه هي ممكن تنتج لك فيتامين ب 12 عادي، وهو بتخزن في الكبد، وبيحتاج جهاز هضمي يكون قوي جدا عشان يتم اصلا عمليه الامتصاص بتاعته. لذلك احنا بنقول دايما للمريض جهازك الهضمي لو ضعيف بتلاقي عندك ايه؟ ظهرك بيوجعك وعندك التهابات في الاعصاب. الدراسه رقم 4 في فبراير 1975، ان الشوفان ليه تاثير مسكن كالافيون في الجسم. تخيل انت لو عندك الم بقى رهيب في جسمك، لو انت كلت شوفان الالم ده هيروح. لو انت عاوز اللي انت تظبط الموضوع بتاع الجنس وتظبط الدنيا، يعني ما يكونش في سرعه قذف والست ما تزعلش او انت تتحرج، كل شوفان يوميا هيظبط لك الموضوع. والشوفان معروف اصلا من سنين السنين، ومعروف في اوروبا ومعروف في امريكا على موضوع قدرته في القدره الجنسيه، وبيقوي القدره الجنسيه جدا. ده رقم 1. رقم 2 بيخليك تتاخر، تقعد وقت كويس في الجنس، ما يكونش 30 ثانيه بقى و10 ثواني والحاجات الغريبه اللي احنا بنسمع عنها دي. 1 يناير 2000، الدراسه رقم 5 في 1 يناير 2009 في امريكا، ان الشوفان علاج فعال لعلاج متلازمه التسريب المعوي او ارتشاح الامعاء. بص بقى يا سيدي، الناس نتيجه الاكل بتاع السكر، نتيجه اكل الدهون اللي هي المهدرجه الموجوده في السمنه النباتين، نتيجة القمح اللي هو منزوع القشرة بتاعته اللي هي النخالة بتاعته أو الردة بتاعته، ومنزوع الجنين القمح بتاعه، كل الناس حصل لها مشاكل في القولون وحصل لها ضعف في القولون. اما بيحصل ضعف في القولون أو ضعف في الأمعاء عامة، الأمعاء والقولون، بيحصل لك حاجة ظريفة جدا اسمها ارتشاح الأمعاء. ارتشاح الأمعاء ده بقى يا جماعة اللي هو لما مؤاخذة أمعاك تبقى سداح مداح. يعني تيجي أنت مثلا تاكل عيش، المفروض ان العيش فيه مواد فعاله معينه ما تروحش الدم، بتعمل لك حساسيه، بتعمل لك مصايب. لو انت عندك ارتشاح في الامعاء، فقلنا سداح مداح، تيجي تاكل العيش من العيش يدخل الدم بمواده الفعاله بتعمل مصايب، يعمل لك حساسيه ويعمل لك مصايب في الدم. تيجي تشرب لبن، المفروض اللبن فيه مواد فعاله معينه ما تعديش، لازم تعدي على الكبد الاول عشان خاطر الكبد ينظفها ويفلترها ويكسرها ويظبطها. لو انت عندك ارتشاح في الامعاء تيجي تشرب اللبن بالنسبه لك بقى سم.
فلو انت عندك مشكله متلازمه التسريب المعوي او ارتشاح الامعاء، تلاقي دايما عندك الميكروبات موجوده في الدم. طبعا خلاص بقى عدت من القولون المفروض اللي هي مكانها، او في الامعاء اللي هو المفروض اللي هو مكانها الطبيعي، بتلاقي في الدم بقى قاعده في الدم اللي هو اصلا مش مكانها. فتعمل لك ضعف في المناعه، تعمل لك مشاكل هرمونيه بنت لذينه، بتعمل لك مشاكل في الغده الدرقيه، مشاكل في الغده الكظريه، مشاكل في دماغك، حساسيه مزمنه. كل دي بنسمي القصه دي متلازمه التسريب المعوي او ارتشاح الامعاء. فلو سمحت، لو انت عندك ارتشاح امعاء، انا كنت قايل لك قبل كده، فاكر مين اللي كنا بنعالج ارتشاح الامعاء؟ كرنب. مين تاني اللي كان بيعالج ارتشاح الامعاء؟ الزيت الحار اللي هو زيت بذر الكتان. وقلنا ان المصريين بيحبوا يحطوه على الفول لانه بيخلي الامعاء قادره على انها تتعامل مع الفول. الفول ده لو انت ما خدتش معاه حاجه ما هيبهدلك والله. بص، هيبهدلك في الهضم. لو زيت الحار لما بتحط على الفول بيظبط الدنيا، ودي من عادات المصريين الطيبه. كمان انت عندك اهو الشوفان، لو انت خدته بانتظام او بدات اللي انت تديه للطفل بانتظام اللي دايما عنده حساسيه، الطفل اللي عنده توحد زي، يبقى ده رقم 2 اهو. الطفل اللي عنده توحد دايما بيكون عنده موضوع اللي هو ارتشاح الامعاء ده. احنا حتى في الطب بنعتبر الوقت اصلا التوحد اصلا مشكله في الجهاز الهضمي، لان الجهاز الهضمي هو اللي بيبوظ الدماغ، بما احنا بنسميه دلوقتي جت برين اكسس، او المحور بتاع الجهاز الهضمي الدماغي. فلو سمحت، عندك مشاكل حساسيه مزمنه، ضعف المناعه، مشاكل هرمونيه، اتوصف اللي انت حضرتك من الناس اللي عندهم ارتشاح امعاء، شوفان، كرنب، زيت حار، الحاجات دي تظبط لك الدنيا يا سيدي. الدراسه رقم 6 في 10 يوليو 2016 في امريكا، ان الشوفان بيساعد او بيمنع موت الخلايا اللي بتبني العظم. احنا عندنا العظم لما بيجي يتكون في خليتين، في خليه بتاكل عظم تقعد تقرقش فيه كده، تمام كده، عشان تنضفه، وعشان لو انت عندك نقص في الكالسيوم، بما ان العظمه دي اصلا هي اصلا عباره عن مخزن للكالسيوم. وفي خليه تانية بتبني العظم، فلو نشاط الخلايا الهادمه اعلى من الخلايا اللي بتبني، تمام كده، اللي هيحصل ان انت حضرتك هيحصل لك ضعف في عظمك، ضعف في اسنانك هتلاقيها ضاعت، عظمك ضاع. فانت دايما بتستخدم بعض الأغذية اللي بتساعد على ان الخلايا اللي بتبني العظم تكون قوية وتكون صحتها بخير، قصاد الخلايا المناعية التانية اللي هي بتاكل العظم. بالمناسبة، الخلايا المناعية اللي بتاكل العظم دي بعد سن 45 بتنشط جدا عند الست. فليه؟ لان الهرمون بتاع الاستروجين بيمنع او بيقلل من نشاط الخلايا دي شوية، اللي هي الخلايا اللي بتاكل العظم يعني. فانت لو ست بعد سن 45 محتاجه دايما شمر، محتاجه دايما ينسون، محتاجه دايما حلبه، راجع الحلقات بتاعت اسرار وفوائد، محتاجه الشوفان بانتظام عشان خاطر عظمك ما يضيعش منك، محتاجه المصادر بتاعت الكالسيوم، السمسم زي ما احنا قلنا في الحلقات اللي فاتت. فدايما اللي انت معلقتين كبار سمسم كده ويكون اكلك الشوفان. لو انت عندك ضعف في اسنانك، رايحه مشوره، رايح جاي لدكتور السنان، عندك ضعف في عظمك، الشوفان هيقوي لك عظمك جدا، وهيمنع كمان التكلس. ما انت اما الكالسيوم عندك اللي بتاكل بتاع العظم ده يمشي في العظم كده ومع نفسه، بيروح يكلس اللحم، يعمل مشاكل رهيبه بقى في المراره، في الكلى، في الشرايين. وبعدين كمان البكتيريا يا جماعه اللي هي الخبيثه بتستخبى ورا الكالسيوم ده، بتخلي الكالسيوم ده درع ليها فبتستخبى وراه، فيجي جهاز المناعه معدي ما بيشوفهاش. ليه؟ ما مستخبيه في حد عامل عش، وهو جهاز المناعه مش شايف البكتيريا دي ومش لامحها، زي ما بيحصل في تصلب الشرايين. وانا كنت شرحت القصه دي قبل كده في الحلقات بتاعتي اللي فاتت، هتشوفها، هتلاقي تشريح الشريان المتصلب انا حلقه في حلقه، يعني في حلقه مطوله انا شرحته. الدراسه رقم 7 في 1 اغسطس 1997 في امريكا، ان الشوفان غذاء مريض الحساسيه. طبعا يعني الدراسه دي منطقيه جدا بعد اللي احنا قلناه. لو انت عندك حساسيه مزمنه عليك وعلى الشوفان، لان الشوفان اولا بيقوي المناعه، فبيخلي جهاز المناعه اللي بيخلي جهاز المناعه قوي، يبقى الحساسيه تروح، لان جهاز المناعه محتاج اللي هو يكون قوي في حاله وجود الحساسيه. حتى لو انت عندك حساسيه ممكن تستخدم الاخنسيا. الاخنسيا ده من النباتات الطبيه اللي بتقوي جهاز المناعه، بس الايام دي الناس شفطته من الصيدليات. لو انت عندك ضعف في المناعه، عليك وعلى الشوفان، لانه بيمنع متلازمه التسريب المعوي، فبيمنع الجهاز المناعي يضعف بسبب السموم اللي بتروح في الدم، فيبقى جهاز المناعه قادر اللي هو يحارب البكتيريا ويسيبه من قصه
تنظيف الدم، لان هو بيهلك. اما كل ما السموم بتزيد في الدم جهاز المناعه بيهلك كلية، بتضعف الكلى مع الوقت، وكمان الكبد كمان بيضعف مع الوقت. فانت خليك ناصح كده وقوي جهاز المناعه بتاعك دايما، واستخدم الشوفان دايما في اكلك ليك انت واطفالك. يا رب تكون حلقه النهارده من اسرار وفوائد تكون عجبتكم. كل شوفان كل يوم يا جماعه، الشوفان جميل جدا لو انت بتاكل نشويات. لو انت طبعا في حميه بعيده عن النشويات، انصحك ان انت تبعد عن الشوفان لغايه ما انت تصلح السبب اللي انت دخلت عشانه الحميه، وترجع تاكل النشويات الحميده وبلاش النشويات المضره. في بعض انواع الشوفان بتكون خاليه من الجلوتين، بعضها بيكون مش خالي من الجلوتين. انت يبقى اقرا الملصق بتاع العبوه. وفي طبعا المنتجات بتاعه الشوفان الامريكيه بتكون انضف حاجه، بتلاقي في واحد كده ببرنيطه كده مرسومه على العلبه، دي بتكون احسن الانواع واجودها، لان الامريكان زي ما احنا قلنا هم اصلا بلدهم بلد زراعه الشوفان، احنا ما بنزرعوش عشان هو عاوز جو برد. يا رب تكون حلقه النهارده من اسرار وفوائد عجبتكم. ما تنساش ان انت تكتب اسئلتك في الكومنتات، تعمل لايك للفيديو، سبسكرايب للقناه، وتفعل طبعا زر الجرس لو ليك اي يعني رغبه ان انت تشوف دايما حلقاتنا القادمه من اسرار وفوائد. ما تنساش ان انت تعمل شير للفيديو على الواتساب وعلى الفيسبوك. اشوفك على خير، شكرا على اللقاء. ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناة، وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في استخدام النباتات الطبية واسرار وفوائد النباتات الطبية، والجديد في عالم التغذية العلاجية لصحتك ولصحة عيالك. اشوفك على خير.